أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَالْمُؤْمِنُونَ كُلُّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا مصير لا يكلف الله نفسا الا وصعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا القوم الكافرين صدق الله العظيم